جايه لكم بقى النهارده بسر الفطير الفلاحي المشلتت على اصوله. هتعمليه النهارده في البيت ومستحيل هتشتريه من بره تاني، لانه سهل في البيت جدا ونتيجته احلى من بره. طري ومورق وهش، والسر كله في نص معلقه صغيره هنقولها واحنا شغالين في الوصف. بينا مع بعض الاول نسمي الله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. عندنا بقى نص كيلو من الدقيق، والدقيق ده يكون دقيق خاص بالمخبوزات عشان يكون له عرق وينجح معانا الوصفه. هنضيف عليه نص معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة كبيرة من السكر، ومعلقة كبيرة من الزيت، ونص معلقة من المكون الخطير اللي هنقوله مع بعض في آخر الفيديو، وكوباية ونص من المية عادية من الحنفية. وهنبدأ بقى نعجن العجينة عجنا مبرحا. الفطير بياخد شوية عجن معلش، لكن كل ما عجناه كويس كل ما ادانا نتيجة أفضل. طبعا لو في عجان هيوفر علينا جدا الخطوة دي، لكن أنا عجنته على ايديا زي ما انتوا شايفين هنا اهو في الفيديو. مطلوب بقى مننا نوصل بالعجينة انها تبقى بتمط معانا زي اللبانة كده، زي ما احنا شايفين. بصوا كده العجينة هنا اتخدمت وربطت جدا جدا. ناخد العجينة بتاعتنا دي بقى ونحطها في بولة من ممسوحة بمسحة بسيطة من الزيت، وعلى وشها شوية من الزيت، ونغطيها بكيس بلاستيك ونسيبها مش اقل من نص ساعة، لو ساعة يكون افضل. كل ما العجينة ارتاحت معانا كل ما خدنا نتيجة طبعا افضل بكتير في الفرد وفي التوريق. فردنا العجينة بالشكل اللي احنا شايفينه ده على شكل مستطيل، وهنبدأ نجيب 150 جرام من الزبدة الطرية بدرجة حرارة المطبخ، او ممكن نضيف سمنة. انا بحب اعمل ميكس بين السمنة والزبدة علشان الميكس بينهم بيدي نتيجة هايلة جدا جدا. ما تستكتروش كمية الدهون اللي ضفناها، لان هي دي الكمية اللي هتظبط معانا الفطير وتطلعه معانا طري ومورق. فردناها كده بالشكل اللي احنا شايفينه ده، ووزعناها كويس جدا جدا. هنبدأ بقى نجيب السكينة ونعمل فيه العجينة بتاعتنا تقطيعات كده قصاد بعضها زي ما احنا شايفين. الفيديو هيبين الفكرة اكتر كمان من الشرح. وهنبدأ نلم العجينة الطرف اللي فوق على الطرف اللي تحت ونطبقها زي ما احنا شايفين، ونفردها على اللي بعديها، ونطبق كويس جدا علشان الزبدة ما تخرجش مننا بعد كده واحنا بنفردها للمرة التانية. دي اسهل وابسط طريقة ممكن نفرد بيها الفطير المشلتت، وكمان ما بتاخدش مجهود مننا ومش محتاجة مساحة كبيرة من المكان علشان نفرد فيه براحتنا. زي ما انتوا شايفين انا فردتها على رخامة المطبخ عادي جدا. هنقفل كده اخر طبقة بالشكل ده، نلمها كده على العجينة كلها، وهنجيب بقى صينية ندهنها زبدة برضو. كل ده بكمية الزبدة اللي احنا استخدمناها اللي هي كوباية الا ربع. وش الفطيرة كده ونغطيها كمان بكيس بلاستيك ونسيبها بقى ربع ساعة كمان ترتاح مرة كمان. هناخدها بقى نقلبها على الوش الناعم، علشان بعد كده الوش الناعم ده يبقى هو وش الفطير. هنفردها على شكل ظرف بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وبعد كده هنبدأ نجمعها على بعضها على شكل ايه زي السرة كده. الوش الناعم زي ما قلنا لتحت عشان هو ده اللي هنقلبه دلوقتي، وهيبقى ده وش الفطير. طبعا هنفردها كده في صينية تكون مدهونة شوية من الزبدة على زيت، وكمان وش الفطيرة هندهنه زبدة على زيت، وهنريحها 10 دقايق بالظبط. طبعا لازم نغطيها زي ما احنا شايفين بكيس بلاستيك برضو. بعد 10 دقايق هنلاقيها تتفرد معانا بكل سهولة. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم انها منتفخه وقبه من دلوقتي، من قبل حتى ما نسويها. طبعا الفرن مشغلينه دلوقتي على درجه حراره عاليه، اعلى درجه حراره عندنا. هندخل فيه الفطيره بتاخد تقريبا من 10 ل 15 دقيقه بالكتير. بتنفخ كده زي ما احنا شايفين ما شاء الله، وبتبقى ريحتها قلب البيت تحفه تجنن بجد. وبعد كده لو احتاجنا ان احنا نفتح عليه الشوايه دقيقتين هنعمل كده. بصوا بقى التوريقه طالعه قد ايه، بسم الله ما شاء الله يا جماعه. الطريقه دي بجد هتنسيكوا اي طريقه تانية انتوا تعرفوها. وطبعا سر التوريقه دي في نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، وده السر اللي قلتلكوا عليه من اول الفيديو. بقول لكم ان لازم نغطيه بغطا كويس اول ما يخرج من الفرن علشان كده يطرى ويفضل محتفظ بطعمه. ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبتكم الوصفه بقى ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في قناتي على اليوتيوب لو لسه ما اشتركتوش. واشوفكم فيديو جديد على خير، وبس كده.